تخيلوا معايا اختكم مخربقه. عيد ميلاد خويا عرفتوا امتى؟ اليوم نهار 25، يعني اليوم بالليل، وانا باقا ما درت والو. هو شنو كيدير دابا؟ هو في الدار ناعس، وانا دابا خصني ندور ونوقف ليه على العيد ميلاد. قال لك لا لا، كنت في الاول باغا نديرو ليه في قهوه، mais قال لك باغي يجيب صحابو ويضحك وينشط، بغى يبقى على راحته. donc في الدار نوري، في الدار خصني ندير لي décoration، خصني الحلوى، خصني الناس اللي غيجيو يتعشاو، ضروري ماشي يجيو ياكلوا الحلوى في كرشهم كتزوي، ما يمكنش، ضروري الماكله. خصني نمشي للمرجان نشري داك شي حاجة خصها تحط مع الحلوى، حيت ما يمكنش تحط الحلوى بوحدها. ايه واختكم فاتي دابا شحال الساعة؟ دابا راه 6:30. دابا من دابا غنبدا ندور حتى 10، عيد ميلاد عنده في الليل وصافي. اختي عرفتو مخربقه مخربقه مخربقه، باقا ما لقيتش الحلوى. يلا دابا اول حاجة جيت ناكل وعاد نمشي نقلب، والله يدير لي فيها الخير. المهم عيد ميلاد غيكون. وال cadeau عباد الله، ال cadeau اش غنعطي لخويا في ال cadeau؟ ناري اش غنعطي لخويا في ال cadeau؟ راه ما يمكنش، راه كلشي عنده، والله حتى كلشي، اي حاجة غنبغي نشري ليه راه عنده. ويلي ال cadeau، ناري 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 ناري، كنفكر شنو غنعطيه، شنو غنشري ليه. ما يا ربي راسي ضرني، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، راه ما يمكنش. هاد الحبة هادي عرفات اليوم، وهادي عرفات اليوم عيد ميلاد خويا، وعرفاتني باغا نتصور وباغا نضحك ونشط وناض. المهم اختي كنحس براسي خفيف، حيدت الشعر صافي، ولفت شعري بحال ما هكا احسن، ما ولفتش زعما الشعر ما ولفتوش، فهمتوا؟ داك الشعر ما ولفتوش وصافي اختي. المهم حيت منو الشهوة ديالي.